تفتكر الجواب ده في ايه؟ الجواب ده من الارجنتين يا عصام. هو انا هيجيلي نوم اصلا؟ ده مكتوب بالانجليزي. بس ده بالانجليزي يا عصام. ويطلع بقى شبهي ولا شبهك؟ نفسي احس انك اب بجد. يا عصام انت رايح فين يا عصام؟ يا عصام ولا فضيلها. يعني لو مفيش امل بقى تبدأ تدور على شغل تاني؟ انت مرتبك كان سند البيت برضو شوية. خليها على الحساب، مش فوش حاجة. انت بتكذب يا عصام.